الطاقة أبرز أبطال الحروب حول العالم اليوم. نشبت بسببها صراعات القوى، ومن خلالها تتوزع التحالفات، وحولها تتمحور الصراعات. من سلسلة الفوضى الخلاقة، حروب الفوضى، نتابع اليوم الحلقة الأولى: الفوضى الخلاقة، حرب الطاقة والشمس. أكذوبة العصر. من المعروف أن الأرض تعم على بحر من الثروات الباطنية متوزعة حول العالم كله، ورغم أنها لا تتوزع بالنسب نفسها، إلا أنها لا تختفي تماما في أي مكان بالكرة الأرضية. وإذا نظرنا إلى الأرقام التي تتحدث عن احتياطيات النفط مثلا عند بعض الدول حول العالم، وهذه الأرقام تعتبر من الاحتياطيات المخزنة ولا علاقة لها بالثروة الفعلية، فإن احتياطي النفط الخام في الصين مثلا بلغ 37,730,000 برميل، بينما بلغ في الولايات المتحدة على سبيل المثال 635 مليون برميل، وروسيا 714 مليون برميل، بينما تمتلك السعودية وحدها 261 مليارا و600 مليون برميل من النفط الخام، وهكذا. ولسنا اليوم بصدد الحديث عن الأرقام، بل على العكس تماما، حديثنا اليوم عما وراء كل ذلك: حروب الطاقة أو حروب الشمس، التي تشكلها الصراعات بين القوى الكبرى في سعيها الدائم للسيطرة على مكامن النفط والغاز والذهب وغيرها، وذلك وفق صراعات تتسبب بالمتغيرات المتسارعة التي نشهدها دائما في توزع القوى العالمية، دون أن نغفل طبعا النزاعات الإقليمية والدولية حول مصادر الطاقة النظيفة، والتي هي محور حروب المستقبل. فما هو أثر هذه الحروب على العالم؟ وما هي حروب الطاقة المتجددة؟ وكيف استغلت القوى العالمية الطاقة في إطار الفوضى الخلاقة؟ حروب الشمس. الحرية والسيادة في أوكرانيا، وإعادة الأمن والاستقرار في سوريا، والقضاء على الدكتاتوريات في العراق وغيرها عناوين عارضة ظاهرية لحروب حصلت أو تحصل أو قد تحصل، تختبئ خلفها كلمة سر واحدة: الطاقة. الغاز الأوكراني والنفط العراقي والسوري والإيراني، ومنافذ بحرية أو برية تسيل لعاب السيطرة. الحروب التي تظهر تحت مسميات مختلفة ليست في الحقيقة سوى حروب لرسم خارطة واحدة مفتاحها توزع الوقود الأحفوري. وإذا أخذنا الحرب الروسية الأوكرانية كمثال، فإنه من وجهة النظر الروسية سيطرة الغرب على أوكرانيا تعني تحكم الناتو بطرق إمداد الغاز، وهو الأمر الذي يهدد مستقبل الطاقة الروسية. وروسيا تحديدا تضع حروب الطاقة في مقدمة أولوياتها، فهي في حروبها واقتصادها وتحالفاتها تعتمد على الغاز والنفط تحديدا، ولن تقبل أبدا أن يتعرض طريق الغاز الذي يعد شريان الحياة بالنسبة إليها، لن تقبل أبدا أن يتحكم به الغرب، أو أن تدخل معهم في معركة أشبه بمعركة عض الأصابع قد تتسبب بانهيار تام لاقتصادها، والذي تشكل صادرات النفط والغاز 40% منه. تدعم روسيا من خلالها ميزانيتها الفيدرالية، ولن تخاطر أبدا بخسارتها. لذلك فإننا نرى الدب الروسي على استعداد دائم لإشعال حروب في سبيل هذه الطاقات، ويتدخل في حروب ولا يستسلم أبدا، ولا يتساهل نهائيا في أي خطر قد يهدد قطع شريان حياته. الغرب يطلق النار على نفسه. لا تقل أهمية الطاقة عند الصين عن أهميتها في الدول الأخرى، وعلى خطى روسيا أولت الصين الطاقة الأولوية، ومنحت اهتماما كبيرا لأمن إمدادات الطاقة، إذ أظهرت تسريبات أن السلطة الصينية أوعزت بأن يكون أمن الطاقة هو الرقم 1 في الصين، وأن ضمان الإمدادات يمثل أولوية قصوى للبلاد، ما يكشف أن الصينيين الذين ينافسون على الإمساك بقيادة العالم يشعرون بالقلق من هذا الجانب الذي يدركون حقا أهميته. ولا يخفى أبدا كم تولي بكين اهتماما وتركيزا كبيرين لموارد الطاقة. وبينما يعتبر الغرب والشرق في نماذجه الكبرى كروسيا والصين وأمريكا وغيرها اللاعبين الأكبر في حروب الطاقة،
يظهر الشرق الأوسط بدور الملعب الأكبر أو الساحة الكبرى، خيط رفيع يربط جميع الحروب بالشرق الأوسط. بنظرة واحدة على الفوضى التي عمت الشرق الأوسط بالعقدين الأخيرين، نجد خيطا رفيعا يربط بين كل الدول التي حصلت فيها الفوضى من العراق إلى ليبيا. ذلك الخيط هو خيط النفط والطاقة الذي أحرق الشرق الأوسط بسبب السباق المحموم والنزاع على مصادر الطاقة واستخراجها وتسويقها، وأيضا السيطرة على طرق تصديره عبر العالم، خاصة المنافذ البحرية الذي يعد البحر المتوسط أهمها. وهكذا وبيد خفية وفجأة اشتعلت فوضى كبيرة عمت الشرق الأوسط وأعادت ترتيب القوى والنفوذ فيه دون أن يعرف أحد المصدر الرئيس لكل ما حصل فجأة، أو من الذي ضغط على زر الفوضى في هذه المناطق. حروب الطاقة النظيفة. بعيدا عن الحروب على الوقود الأحفوري، نشأت حرب أخرى لم تظهر كثيرا للعلن بعد، لا تقل ضراوة عن سابقتها، تتمحور حول مصادر الطاقة المتجددة، حيث أولى الاتحاد الأوروبي اهتماما بالغا بهذه الطاقة، إذ أنتج عام 2021 كميات كهرباء من المصادر المتجددة تفوق الكميات المولدة من المصادر الكربونية. وأعلنت أمريكا خطتها للاعتماد على الطاقة المتجددة، وأيسلندا باتت تحصل على 85% من احتياجاتها من الطاقة من مصادر نظيفة، ما ينذر بأن العالم يسير على خط هيمنة الطاقة المتجددة، وهي معركة جديدة سوف تبدأ لا محالة. وبما أن مصادرها هي الشمس والرياح وأمواج البحار، وهي متاحة للجميع، فإن هذه الحرب لن تكون حول المصادر، بل حول المكاسب التي يمكن تحقيقها. ويرجح أن تكون هذه الحروب على مستوى حروب الطاقة الأولى نفسها، فالمنافسة قد بدأت بالفعل، وهي منافسة حامية للحصول على احتياجات الدول الكبرى من ألواح الطاقة الشمسية وتوربينات طاقة الرياح، إذ تنتج الشركات الصينية حاليا 60% من إجمالي إنتاج العالم من ألواح الطاقة الشمسية، وهو مستوى من السيطرة تحلم به منظمة البلدان المصدرة للبترول أوبك، إذا ما قارنا سوق الطاقة المتجددة بسوق النفط حاليا. ومع ذلك فإن فرص الوصول إلى مستوى متقدم من الطاقة المتجددة يعتمد على ضوابط صعبة، وهنا تنشأ حرب من نوع آخر، وهي حرب السيطرة على تجارة المواد الخام الأساسية الضرورية لصناعة مستلزمات مشروعات الطاقة المتجددة، والتي تسيطر عليها بكين حاليا، وذلك بامتلاكها لأكثر من 90% من المعادن النادرة اللازمة لها، والتي تستخدم في صناعة توربينات الطاقة والسيارات الكهربائية. وعام 2010 استطاعت استخدام سيطرتها في هذا المجال، ولعبت دورا احتكاريا تسبب بتوقف إمدادات هذه المعادن لليابان إثر الصراع الذي نشب بين البلدين آنذاك بشأن السيادة على مجموعة من الجزر. ربما لن تختلف الصراعات الحديثة على الطاقة المتجددة عن صراعات النفط والغاز والطاقة الأحفورية التي كانت الحروب من أجلها طويلة ومدمرة، وامتدت لأكثر من 3 قرون تقريبا، إذ كان الوصول إلى الوقود الأحفوري طوالها يحدد صعود الدول العظمى أو انحدارها. فكثرة مناجم الفحم في بريطانيا مثلا ساعد على إطلاق الثورة الصناعية وتوسيع إمبراطوريتها، وكذلك اعتمد الاتحاد السوفيتي على النفط والغاز لتعزيز قوته العسكرية، وشكلت ثروة النفط والغاز ملامح القرن الأمريكي، حيث حددت التحالفات الأمريكية وخارطة التغلغل الأمريكي حول العالم. وهنا كانت تبرز قوة الفوضى الخلاقة مع كل تحول في النظام العالمي، حيث تهب رياح عاتية فجأة على العالم لا تنتهي حتى تخلق ترتيبا جديدا للقوى، كما حدد انهيار صناعة الزيت الصخري في الولايات المتحدة مثلا خارطة القوى العظمى في القرن 21، وكما أدى اختفاء العائدات الضخمة لتصدير النفط والغاز فجأة إلى انتفاضات شعبية في ثورات ما بات يعرف بالربيع العربي في الدول النفطية بالشرق الأوسط، والذي شكل أكبر مثال للفوضى الخلاقة
إذ جاء كأثر الفراشة على دول فقلبها رأسا على عقب ودون سابق إنذار، وما أن زال حتى كانت وكأنها تشكلت من جديد. وإذا ما كان العالم كله يأخذ النفط مثالا لحروب الطاقة، فإن هذا لا يلغي أبدا الدور الذي تلعبه ثروات باطنية أخرى كالذهب أو الغاز الطبيعي الذي أشعل حروبا فيما سبق وينذر بحروب قادمة، خاصة في منطقة الشرق الأوسط التي شهدت في الربع الأول من هذا القرن خلافات وصراعات حول هذه الثروة. واليوم تلوح بالأفق حروب أخرى كبرى بطلها الغاز، يحذر خبراء من أنها ستحمل معها خرابا كبيرا. برأيك إلى أي مدى لعبت وتلعب حروب الطاقة دورا في رسم خارطة النفوذ حول العالم؟